يا اخوان، من يريد احجار؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحية طيبة لجميع المشتركين بقناتي، حياكم الله وبياكم. اليوم طلعت ادور حجر كريم، احجار كريمة، نهر دجلة طبعا. هسه هذا يسموه حجر عباس اباد، وهذا الثاني سلطاني. نشوفكم الاحجار الموجودة، انا ما اعرف بيهن، بس انه هواي احجار موجودات. اشكال، الحمد لله والشكر لله. يراد الواحد يعرف لهن. هذا ينشرخ، يسمونه در، هذا يمكن در عطوف. هذا همينه اشكال الاحجار موجوده، احجار كريمه، سلطاني، عباس اباد، عقيق. شوف هذه قد حلوه، هاي قد حلوه هاي، ما شاء الله. سبحان الله الخالق، شلون احجار حلوه هاي. اللي يعرف الهين خليه يكتب لنا بالتعليقات شنو ذني. والله انا مو هالقد بيهن، ما اعرف، بس انا سامع بيهن واعرف الوانهن. موجود هواي، خير من الله. اشكال الاحجار، اصناف. شوف هذا ايش قد حلو. اعتقد هذا على ما اعتقد سلطاني، هم هيك يسمونه. ايش بيه خط هو يصير هسه، هذا بيه خط، شوف هنا بيه خط ابيض، هذا يا بيه خط ابيض، وهذا يا هم بيه خط ابيض، همين بيه خط ابيض. هذا عباس اباد يسمونه، وهذا همين سلطاني. والله موجود منه بكثرة هواي يعني. من يعرف شو مرسوم بالحجرة هاي؟ أنا راح أعوفهن لأن ما أعرف لهن، ما أعرف لهن. هواي موجود من عنده هذا، خير من الله. ما شاء الله، يعني السلطاني متوفر بكثرة. هاي سلطانية، عندنا سلطانيات. يعرف لنا يكتب لنا بالتعليق يعني شنو فائدة ذني. جزاكم الله خير اخواني. شوف هذا غير لون، بس حلو هذا. قد حلو هذا اللون ماله. والله ما اعرف شنو مكتوب بيه، يمكن بيه كتابه. اذا تقدرون تشوفونها يعني بالتعليقات تكتبونها شنو هاي الكتابة، اشكال يعني سبحان الله. من يعرف هذا الحجر شو اسمه؟ اللي يعرفه يكتبنا بالتعليقات. اذا عجبك الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك وتفعيل زر الاشعارات. شكرا، اتمنى لكم مشاهدة ممتعة ان شاء الله.